021 69 27 27. ناخذ مكالمة. الو، نعم. Oui، مساء الخير. مساء النور. صباح الخير على كل حال. صباح الياسمين. صباح ابراهيم. والله الحمد لله، وانت يا؟ Ça va pas. وش بيك؟ بابا ابراهيم، بغيت نحكي لك l'histoire ديالي. كيف راك؟ مليح شويه؟ والله الحمد لله، والله tout va bien. الحمد لله، كي تكون مليح في الدنيا ما فيها. والله صح، malgré tout جانيتو ايه. بابا ابراهيم، دوك انا كنت نمشي مع واحد. شنو؟ ايه، كنتي مع واحد، ايه. Voilà. كنت نمشي معاه. اوه، فكرتيني في à l'époque عبد الرحمن جلطي. شحال في عمرك؟ ما عليه، قلت لك كنت نمشي معاه. شحال في عمرك؟ نعم؟ شحال في عمرك؟ في عمري 21. 21، الله يبارك، مرحبا بك، هيا تفضلي. قلت لك كنت نمشي مع واحد في عمره 21. ما سمعت تقولي نمشي معاك، مشيتي في عمري بزاف. 21، انا كنت نمشي مع واحد. هذه الحكايه صارت العام اللي فات. كان عندي 20. اه. Voilà، ريحت معاه 3 سنين. ريحتي معاه 6 سنين؟ ريحت معاه 3 سنين. 3 سنين. ابراهيم كان يحكي لي واحد الحكايات كدا مشتو انت ولد فاميليا، عاقل ابراهيم، ولا صدقني غادي غير عاقل، intelligent، كان يوري لي صلاحي même temps. انايا الكبيره في الدار، انايا وبابا وماما، اختي صغيره. تليفونه كان طافي 2 jours، بعد ولا طفى التليفون. قلت له واش بك؟ اي قال لي درنا accident كدا، طلعوا في الكوما ومنا. بعد موراها ب 2 jours عيط لي، قال لي بلي لازم لي دراهم ومنا وكذا. قلت له كيفاش؟ قال لي بابا راح يموتوا منا وانا نسايني وراح ننتحر وراح ندير. فيلم تركي، دموع الغربة، شغل دموع القلب، دموع التشومير. قلت لك ايوا، قال لي demanda من عندي 18 مليون. تسمى انت من هذوك اللي كي demander لك 18 مليون تجيبيهم له، تسمى هو كما شافكش. انا jamais demande مني. 3 سنين براهيم كنا شوف ولا غير كنا نطلعوا في transport هكا ولا باش نخلص زعما عفسه هكا، يقول لي، فهمتني؟ ايه، كان يلم لك، كان يلم لك، ايه كان يلم لك، ايه وجدهم لك، ومن بعد دار لك rappel، ضربه واحده خدم لك ال rappel. لا، ايه، 3 سنين هذيك هي 18 مليون. ايه، لمهم لمهم، ايه، ومن بعد؟ عيط لي قال لي 18 مليون، بابا بيعطوهم، بابا يخدم revendeur. Revendeur تاعش كرارس؟ تاع طوموبيلات. اوه، واعرين les revendeurs، واعرين. انا على بالي وين يخبي دراهم. واعرين. رحتي للشكاره تاع بابا؟ اسمح لي، دوك انايا انا شفت الدراهم بزاف، انا قلت كي نديلو شويه ما يفيقليش. رحت رفدت paquet. رفدتي sachet direct؟ لا لا، رفدت شويه، ماشي شويه، رفدت paquet، رفدت هكا. اه، مسكين، يكون كاش باع كاش بولو ولا يكون باع كاش matériel خشين، على حساب شكاري رفدتي هادي، باع كاش مكان ولا كاش عفسه هكذاك، ايه. كانت عنده A3. تما انت رفدتي شغل قيس rétroviseur برك، sachet، رفدتي sachet تاع ال rétroviseur، ايه. ماشي question sachet. قلت لك normal. من بعد كي ديت هذوك الدراهم عيطت له، وليت مزيزري. كي ديت الدراهم هذوك عيطت له، قلت له وين راك؟ قال لي لا مش كاين. قلت له انا جبت لك دراهم. جبت لك 28، demanda 18. دخلني معايا. اه. ايوا من بعد قلت لهم انا اللي ديتهم، خلاص. شفت ماما تبكي، شفت بابا بدا يعيط يكسر كذا، قلت له انا اللي ديتها. استعرفتي. Jamais ديت على الصبر. اي، واش داك؟ انت ما jamais ديتي، وكي ديتي تدي 18 مليون. لا باليش، انا ديت، انا قلت بالك هادو ما يفيق لهمش. لا، شنو ماما؟ نهضر مع ابراهيم، انا ابراهيم قاعده نوري لك، هاتي تليفون لهنا. الو. الو، نعم. مساء الخير اولادي. مساء الخير مدام، راكي على المباشر في جيل FM، l'émission ضربه. وشكون انت؟ بنت تاعك عيطت لنا باش تحكي على المباشر في الاذاعه الوطنيه جيل FM. ابراهيم إربان؟ انا عماه. واش راك اوليدي؟ راك مليح شويه؟ لا باس والله، الحمد لله. يا الطفله هذه وقيله تشوف جات. اه، حكت لنا l'histoire تاع 18 مليون اللي داتهم مدام. خبطنا معاها. Oui، وندمت، قالت لنا بلي ندمت مدام. نعم وليدي. قالت لنا بلي ندمت، ندمت بزاف. وليدي. آه نعم. ها هو الزوج تاعي حاب يهضر معك. Bien sûr. واش راك وليدي، لاباس؟ لاباس، صحتك بخير؟ والله غير لاباس، الحمد لله. الحمد لله. حكت لنا على 18 مليون، حكت لنا. الو، dommage. Oh là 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 là، خلاصوا لها les unités. بصح فيلم هذا ولا فيلم هندو هذا ولا كيف؟ ما فهمناش يعني. يا سبحان الله، 18 مليون دات لهم ها. بصح كيش نحات لها التليفون؟ بصح عيطت هي، جات يما، جا باباها، شو بك من بعد سنة نجوزو لك اللي يعطينا له 18 مليون. قالوا يا ابراهيم الله غالب يا les hommes، يا اغتنمت الفرصة يا غادي، واش غدير يا les hommes. ومن بعد.